في ناس قالت لي ما اعملش فيديوهات، بالذات لو هتكلم عن السياسه عشان امن الدوله. انا حاسه ان ليا ملف في امن الدوله، وغالبا بيتفرج ثانيه واحده معلش، بس لو حد بيتفرج من امن الدوله يمسك الملف بتاعي ويكتب ان انا بعرف اغمز بعناية اليمين والشمال. حاجه تانية مهمه جدا، بعرف اعمل كده. هو ايه امن الدوله ده اصلا؟ يعني الشرطه بتحمي الشعب والجيش بيحمي الارض، امن الدوله بقى بيحمي ايه؟ ها؟ ها؟ ايه؟ ما انتم خطر، خطر قوي. ما انتم ولو شغلانتكم خطيره قوي للدرجه ممكن اشتغل معاكم؟ ثانيه واحده، مش من حقي اني اعرف امن الدوله ده بيحميني من ايه؟ ولا انا مخي صغير ما ينفعش اعرف؟ مش عايزين تقولوا لي ليه؟ ثوره، ثوره، مش عايزين تقولوا لي ليه؟ ولا هو مفيش غير حق 3 بس في مصر هم اللي عارفين السر ده ولا ايه؟ اوكي ممكن تعمل